رضيتش نكد عليه النهارده. واحده زيي لازم يضربوها بنار في ميدان عام، وبعد ما تموت يكتبوا على قبرها حماره حماره. ما عشان ما تبقيش حماره بقى لازم تفوقي لنفسك. عايزه نعمل ايه؟ اروح اغني له؟ انا لو منك اعمل كده، اروح اغني له. خليكي ذكيه، ما هو مش معقول بعد كل اللي عملتيه عشانه تسيبيه كده من غير ما تاخدي حقك منه. انت عبيطه يا بنت انتي، ولا هبله ولا سكرانه زيي؟ مش انتي اللي قلتيلي فكك منه ونفذي له وشوفي حياتك بقى؟ اللي بتقوليه بقى دلوقتي انا مش فاهمه حاجه. تسيبيه حاجه وتاخدي حقك منه ده حاجه تانيه خالص. يا بنت افهمي، انتي على الاقل ليكي نص ثروته. مش كفايه اللي عمله فيكي؟ مش كفايه انه حرمك انك تتجوزي وخلاكي عبده عنده؟ مش كفايه انه حرمك انك تبقي ام وضيع عليكي احلى سنين عمرك؟ قومي يلا البسي احلى فستان عندك وتعالي معايا الفرح. بين لهم انك فرحانه ومبسوطه ولا في دماغك، ما تخليهاش تشمت فيكي. اثبتي لها انك سايبه لها بمزاجك. بس الاهم من ده كله بقى ان حقك اللي عنده اوعي تسيبيه. طيب يا حسام استأذن انا بقى، انت عارف مواعيد الدواء والنوم كده يعني. معقول يا بابا؟ معلش يا حبيبي، ألف مبروك يا أولادي. الله يبارك فيك يا عمر. مش هتفكر بقى في اللي قلت لك عليه؟ نروح من بعض فين يا حسام؟ ما أنا عاجز أزورك طبعًا. وبعدين خليني على راحتي وأنتوا كمان خليكوا على راحتكم. ميرسي يا أمي جدا. ميرسي يا بابا. باي باي يا أولادي. باي باي. أنا عايزك تحاولي تقنعيه يجي يقعد معانا بقى. ما تقلقش، سيب لي الموضوع ده. أنا هقنعك. لا بقول لك إيه؟ أسلوبي طولك شوية ما تفضحينوش. وبعدين ما تخليهوش تشمت فيكي. اسلوبي طولك انتي امي. الحكايه معلش يا حبيبي. معلش ايه؟ الفرح خلاص قرب يخلص وبكده هيفتحوا تاني. معلش طب انت جبتيها معاك ليه؟ طب اعمل ايه طيب؟ رحت اطمن عليها شو بتدفع يعني، كنت هعمل ايه؟ طب اقول مبروك لمين؟ للعريس ولا العروسه؟ ولا ليا انا؟ اصل انت ما تفهميش حاجه ولا تعرفي، ده حبيبي واللي فرحي فرحني. صح يا سوما؟ ما تقول لها؟ قال لي اصل سوما ما بيخبيش عني اي حاجه. ميرسي قوي يا غدا انك جيتي، البوفيه هيفتح كمان شويه. اتفضلي عمر تعالي معايا يا غدا. استنى هقول حاجه لاختك بس ما تخافش. بقول لك ايه، وانت عملتي ايه في نفسك؟ اصل توحشتي قوي، انت كنتي زي القمر. ايه اللي جرى؟ اصل انا لقيت نفسي حلوه قوي قوي في عيون سومه، فخفت من العين والحسد، قلت اوحش نفسي شويه. طب هو ذنبه ايه؟ شوف الوحشه دي ليه كده بس؟ اصله شبه يا حبيبتي من حلاوتك، قال لي جرب حاجه مختلفه، حاجه حرشه. مش هيطيق، هيرجع. انا عارفه اكتر. وماله، انتي موجوده استبنى. ما هو اللي اعرفه ان السيجاره لما بتتشرب بيتداس عليها بالجزمه القديمه. عمر كفايه كده، تعالى يا غدا معايا. استنى بس اقول حاجه لاختك. في ايه يا عمر؟ سيبها يا عمر تقولي اللي هي عايزاه، ما هي ما بتعرفش غير انها تتكلم وخلاص. اوعي تزعلي مني، اصلي صريحه حتى اساليه. ما اتخلقتش يا حبيبتي اللي تزعلني، انا لو مكانك هعمل اكتر من كده. صح، انتي صح. يلا غدا هي صح. يلا عشان كده سخنت قوي. والله انتي صح. تعالي. مبروك. الله يبارك فيك يا حبيبتي. ايه؟ انا اسف جدا يا منار. ما تتاسفش يا حبيبي، وانت ذنبك ايه؟ الواحده مجنونه بيك وبتحبك، وانت اي حد يشوفك لازم يتجنن بيك ويحبك.